بون اكزومبل على كيفاش الناس لازم يخدموا باللي لازم يديروا كونفيونس في روحهم ولو باش يخدموا عند الناس لازم يديروا هما الحاجه هذيك. سي تري امبورطون، سي ان دي كونساي اللي بالقاسم حبه اللي يقدر يمدهم لي جون. واش تقدر تقول لهم ثاني بالقاسم واش هما لي كونساي اللي تقدر تمدهم لي جون، سواء دي جون اللي ماشي لازم يكونوا دي دكتور ولا دي داروا دي بوست دوك ولا سي دي بروفيسور، مي بوكو بلوس لي زيتيديون et les étudiants chercheurs اللي راهم سي دي جون كملوا القرايه تاعهم ولا راهم مازالهم يقراو. واش تقدر تقول؟ Très bonne question. Donc la question في اللي عندك في الجزائر، أنا نشوف روحي أنا في ماتشاريا ونشوف روحي بكري. Il faut mieux comprendre خاطر ماناش عايشين دون لو فيد في l'université. c'est pas un vide, c'est pas isolé. وزيد باش تروح تخدم لبرا لازم لك تفورمي، لازم بريمير شوز تحوس تدي ان ديبلوم باش تلقى خدمه. لازم تخمم كيفاش تفورمي روحك اونيتمون تكون عندك اون بون باز، خاطر هذيك سا لون تيرم فيه فايده كبيره ليك. هذه واحده. لا دوزيام لازم تحوس على واحد نونكادرور مع واحد يعني كبر منك عقب ذاك يعطيك دي كونساي. ما تظنش باللي انا راني في اليونيفرسيتي نعرف خير من تو المون. اينشتاين يكون ولا ما عنده جماعه لي كونسيير. صح. لا ترواسيام سكي تري امبورطون بالنسبه لي انا سي عندنا توندونس تروح تجي الدكتوراه ولا ذاك تروح للبروف يقول لك واش ما كاينش سيجي. سي با كوم سا. صح. اولا لازم لك تخمم تاع ان سوجي اللي اسي انت اللي تجيب السوجي تاعك، وهذاك هي ليسبري اللي يعطيك دي زيدي دون الفيتور باش ديفلوبي الكومباني تاعك. سي تلقى وين كاين نقائص وتجيب لي ديتي تاعك وديفلوبي ان برودوي. اسي تشوف لونفيرونمون اللي داير بيك صح، وتشوف الحاجه تخص ويجي البروف قال انا حاب نخدم في السوجي هذا اسكو بو فابريكي هذه البروبليماتيك روح هذا مع دوتو كومباني على كسر على بالي لونفيرونمون تاعنا شويه فهمني. سي كوم سا سا سباس. تروح تهضر مع واحد يهضر في الشركه معايا قال فوالا جو مانتيريس يفو با افوار اونت، خاطر لي جون اللي راهم في اللي يخدموا يحبوا يتصلوا مع يحبوا يعاودوا يعيشوا لا في تاعهم ستوديونتين تاع بكري. اكزاكتومون سي رافريشي راهم يحبوا يتلاقاو مع لي ستوديون ويهضروا معاه واش راك دير واش ما ديرش. ماكش ديروا له فافور ولا راكم راه يدير لكم فافور، انتو اللي ديروا له فافور باش ترابروشيو لا بيرسون هذاك لونيفرسيتي. دونك سي لو تيم اللي تستعمل essayez de prendre un thème اللي utile la société اللي يعاون لا سوسيتي. سمعت موش ان تيم اللي جوست باسكو سي ان بون تيم ا بوبليي في ليترونجي. يفو ان تيم اللي يحل مشكل في الجيري. صح. وهذاك كي ديرو وخمم ا لون تيم بلي اسكو هذاك نقدر بيه كي نخرج جو بو لو كونتينيي فار كيك شوز افيك. يعني 3 كونساي تري امبورطون. بالقاسم عندك الكاميرا اون ديريكت ولا عندي انا نعطيك كلمه اخيره في الفيديو تاعنا هذا. اذا عندك كلمه تحب تقولها ان ايتيديون اللي راه مسكين بريباري في لي زيكزامان تاعو ولا شيرشور اللي راه مسكين حاصل في حاجه باش يديفلوبيها، واش تقدر تقول؟ والله لا كيسيون لهنا نقول لهم بلي يفو ساتوندر بلي الدنيا هذه مش سهله. الحمد لله الحاجه الاستعفاء تو سا ما جات سهله. غتشوفني خرج من الصحراء افيك تو لي بروبليم دي موند داك. واش لازم تعرف انك كي تجيك اون اوبورتونيتي ما تخليهاش، فورمي روحك، اسيي دير لو ماكسيموم. ولا عاد عندك فكره في دماغك حاب ديرها ما يجيكش لو بروميير بروبليم تطلقها وتقول خلاص. ان بروبليم سي لو كان دودان تفوقو وحاول ترجع للبروبليم تاعك. سي تي سور لي زيدي تاعك يفو جامي لاشي لي زيدي تاعك والوبينيون تاعك ولا تروح. يعطيك الصحه بالقاسم. تري بون كونساي.